راتاتوي أو طبق الفقير انشهرت بفرنسا بالقرن الثامن عشر، بس هلأ كل مطاعم العالم بعدها بتعملها. اليوم رح نجربها عنا بمطبخنا. خلينا نبلش بحبتين من الفليفلة الحلوة، حمراء خضراء صفراء اللي بدكن اياها. بندور الغاز، بنحطهم بهيدا الشكل. وهلا والفليفله الحلوه على النار بدنا نبلش بالميربوا يلي هي خليط او مزيج من البصل، جزر والسلري. بنبلش اول شيء من البصل، بنقصها بهذا الشكل بالنص. بنبلش نقصص بهذا الشكل جزرتين، بنبلش بنقص طرفين، نرجع كمان بنقصقصهم. يرجع عرقين من السلري، نتأكد انه مغسل مزبوط لانه ما بدنا ابدا حبوب رمل بقلب السلري. بنقصقصهم كمان مثل الجزر. وقت تشوفوا انه الفليفله الحلوه كلها سودت من كل الميلات، بنحطها بوعاء، بنطفي النار، بنغطيها بكلينج فيلم بهيدا الشكل. وهيدا اللي بيخلي الفليفله هلا تخمر لمده ثلث ساعه بقلب الوعاء لحتى نقدر بعدين بسهوله نقشرها. وهلا بهالوقت بنحط ملعقه كبيره او 20 جرام من الزبده بقلب طنجره مع ملعقه كبيره من زيت الزيتون كرمال ما تحترق الزبده. بنحط من بعدها دغري البصل، الجزر، اكيد السلري، كلهم بقلب طنجره. بندور تحتها نار قويه، بنخلطهم لحدود 5 ل 7 دقائق. وبهالوقت بنكون عم نحضر نحن توم. بنجيب حصين من التوم، بنبلش نقص فيهم. بعد 7 دقائق الميربوا على النار بنحط ملعقه صغيره من توم نخلط. وهلا للفليفله شوفوا من بعد ثلث ساعه كيف صارت هينه علينا لحتى نقشرها. بس شوفوا معي، شوفوا مقهينا بهذا الشكل. بنقشرها كلها سوا. من بعد ما نكون نظفناها بنقص الراس من فوق، نفس الوقت بنفتحها، بنشيل كل شيء من جوا من بزر، نرجع بنقصقصهم مثل ما هن بهيدا الشكل. بنخلص بنحطهم على جنب. مي بلشت تغلي، بنقص بندوره بهيدا الشكل من كعبه بالطول والعرض، نعمل مثل كروس صغيره بالكعب. وهيدا رح يساعد البندوره لحتى تقشر معنا من بعد ما ننزلها بقلب المي المغليه لمده دقيقه. وهيدا اللي بنسميه نحن البلانشينج. بنسقط البندوره بالمي المغليه بهيدا الشكل. كيلو من البندوره الحمراء بنسكر. من بعد دقيقه بنشيل البندوره مثل ما هي من قلب الطنجره على وعاء. وشوفوا كيف فتحت شوي هالبندوره بس من ورا هالدقيقه يلي انغلت فيها. نرجع منبلش نقشر فيها بهالشكل. شوفوا هالقشره كيف تطلع دغري. انتبهوا على ايديكم لانه سخن كتير. وهلا من بعد ما نكون قشرنا البندوره بنقصها من الميلتين، كمان بنقصها بالنص. من بعد ما نكون قصقصنا هالبندوره كلها بنشيلها. كيلو بندوره بقلب الميربوا والثوم اللي حضرناه. بنرجع الفليفله كمان بنقصقصها ومنظفه كمان فوق الخليط كله. نخلط كل المكونات ببعضها، نار متوسطه. بنحط فوقها ملح بعد، وبنرجع بنحط بوكيه من الزعتر فوقها. بنغطيها وبنوطي النار عليها لمده ثلث ساعه. بهالوقت خلينا نبلش نحضر خضرتنا. كوسه، باذنجان وبندوره. بنبلش بالكوسه، بنقصها اول شيء عن طرفها، وبنبلش بهيدا الاصبع نتحكم بالسماكه. بنقص على سماكه تقريبا ميلتين او 3 بهيدا الشكل. واذا اكيد عندكم الماندلين ولا انا اللي بسميها قطاشه الايدين بهالشكل بشكل كتير هين، فيكم كمان تخلصوا شغلتكم بسرعه.
بعد ثلث ساعة بنطفي تحتها، بنشيل البوكيه تبع الزعتر يلي كنا حاطينه جوا، وبنشيل كل هالخليط على ميكسر. اخر وحده بنسكر، بندور، بنطفي، بنزيد تقريبا كوب من الحبق لانه هيدا اللي راح يطيب هالصوص كلها سوا. بنرجع بنسكر، بنرجع بندور وتنأكد انه خلطه مزبوط. بنطفي دغري كمان على نفس الطنجرة اللي كنا حاطينها فيها وبنخلط. وكتير مهم بهالمرحلة نقدر نملح ونبهر لننكهها لهالصوص قبل ما نحط الخضرة فوقها. ليش؟ لأنه إذا ما بنملحها ونبهرها هلأ بتطلع بلاند أو صيطة وبلا طعمة. مشان هيك هلأ بنعدل الملح وبهار فيها، بنحط بعد ملح وبعد بهار أكيد حسب الذوق. نخلط، ننقلها على صينية مبرومة مثل هاي، بنحط هالصوص كلها بالكعب تقريبا سنت من كعبة. بس شوفوا هالألوان وهالريحة يلي حتشموها من بعد ما تسكبوا هالصوص بهالصينية يلي عندكم إياها. بنحط كل شي على جنب وبنبلش بالخضرة، كوسة، باذنجان وبندورة بهيدا الشكل. بس شوفوا لي هالألوان، ونحن وعم نزيد آخر طبقة من هالخضرة قبل ما تفوت على الفرن. كمان شوية ملح لأنه ما حطينا أبداً على الخضرة. من بعد ما نملحها بنبهر شوي من زيت الزيتون، نرجع ثوم كمان نضربهم بهالشكل بس لنفتح لهم مسامهم ونحطهم عشوائيا فوق خلطة الراتاتوي. بنرجع بعدين شوي من الزعتر الأخضر كمان فوقها كلها، وشوي من إكليل الجبل يلي راح يعطيها نكهة رائعة مميزة. نسكر بالألمنيوم قبل ما تفوت على الفرن بهيدا الشكل، وعلى فرن محمى 150 درجة لمدة ساعتين. من بعد ساعتين شلنا الألمنيوم وخليناها نص ساعة زيادة على 180 درجة لطلع لنا شيء مثل هيدا. وهلأ للطبق اللي كلنا ناطرينه بنشيل شوي من هالخضرة المميزة بهالشكل، نحكمها مزبوط بقلب القالب، ونرجع بنشيل القالب شوي شوي. بس شوفوا شو عنا، شوية زعتر من فوق، وكمان بنحمل وحدة من هالثوم يلي هلا كونفي بالزيت له ساعتين. واكيد ما بننسى زيت زيتون حواليها اخر شيء. بس شوفوا ملا صحن